يعتبر التعليم الخصوصي في الوقت الراهن بديلا مناسبا لضمان تعليم جيد للأبناء من خلال ما يوفر من انضباط في الزمن المدرسي ويقدمه من شروط ملائمة لتعليم يواكب متطلبات العصر وسوق الشغل، منفتح على الأنماط الجديدة والمتنوعة التي تساهم في تطوير ملكات المتعلمين وتنمية ملكاتهم. وفي هذا الإطار ووعيا منا بالدور الهام الذي تلعبه مؤسساتنا التعليمية والعمومية منها والخصوصية بجميع أسلاكها الثانوية التأهيلية والثانوية الإعدادية والابتدائية، وكما سبق أن أشرنا إلى ذلك في مواضيع سابقة، فقد ارتأينا في جريدة بنصار بريس الإلكترونية أن نقوم بجولة حبية وزيارة ميدانية إلى مجموعة من مؤسساتنا التعليمية ببني أنصار وفرخانة، ومن باب تقريب انشغالاتها إلى متتبعينا الكرام والإسهام في إيصال رسالتها التربوية النبيلة إلى العموم. وإلى ذلك وبعيد ثلة من اللقاءات الناجحة التي أجريناها مع عدد من الأطر الإدارية لمجموعة من المؤسسات التربوية العمومية والخصوصية، جاء الدور على المؤسسات التعليمية الخصوصية أو على مؤسسات آفاق الخصوصية ببني أنصار، حيث سيكون لنا اليوم شرف اللقاء بمديرها الأستاذ عبد المجيد التجمعتي. ويحضر معنا في هذا اللقاء كل من الأستاذ طاهر الحموتي ومحمد الرسول. أستاذ طاهر كلمة أولية بالمناسبة. شكرا أستاذ حبيب. الأستاذ يعد تعليم خصوصي قاطرة إلى جانب التعليم العمومي، قاطرة التنمية بمساهماته الجادة في الرفع من مستوى التعليم. بلدية بني أنصار حفظها الله بمؤسستين نتمنى إن شاء الله مستقبلا أن تكون إلى جانب المؤسستين مؤسسات أخرى لاستقطاب المزيد من أطفالنا من أجل وضع حدين للتهرب أو الهدر الذي تعاني منه أغلب المؤسساتنا نتيجة للضيق الذي تعاني منه الناشئة داخل المؤسسات التعليمية. نتمنى إن شاء الله مستقبلا أن تتوسع آفاق هذه المدارس الخصوصية لتشمل أكبر عدد من تلامذتنا. لذلك نريد اليوم في إطار الجولات التي نقوم بها من أجل التعريف بمؤسساتنا التعليمية العمومية خصوصية وكم، كنا برمجنا لقاء مع أخوتكم من أجل أن تسلطوا بعض الأضواء على هذا النوع التعليم الخصوصي، خاصة فيما يخص أو ما تهتم به مؤسساتنا. وأول حاجة نريد الأستاذ الكريم أن يعطينا صورة النشأة، كيف بدأت فكرة النشأة لهذه المؤسسات التعليم الخصوصي، أو كيف فكر الناس للاستثمار في هذا القطاع وبهذا الشكل العجيب الذي يتبدى لنا ونحن نعاين المؤسسة بداخلها. تفضل أستاذ. شكرا سي أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بداية لابد أن أرحب بالإخوان ديال جريدة بنصار بريس. شكرا. سعيد كذلك لأنني الآن أجلس إلى جانب أساتذتي في الحقيقة، السي طاهر والأستاذ كذلك السي مهدي. بطبيعة الحال كان لي شرف أني أول فوج من مؤسسة آفاق السنة الثالثة ثانوي الذين سيلتحقون بجدع مشترك علوم كان سيستقبلهم الأستاذ السي طاهر، كان أول فوج يستقبلهم في ثانوي عثمان، واليوم يحضروا معي. وبطبيعة الحال أتذكر هذا التاريخ. بطبيعة الحال مؤسسة آفاق مؤسسة تعليمية خصوصية تساهم إلى جانب بقية المؤسسات الأخرى في المغرب من أجل تربية هذا النشء والرفع من المستوى الثقافي والمعرفي والتربوي داخل هذا الوطن، وتربيتهم كذلك على القيم وعلى الأخلاق. فمن سنة 1998 يعني بطبيعة الحال كموسم دراسي أول 1998-99
كانت بطبيعة الحال يعني هي بادرة تربوية قبل أن تكون بادرة استثمارية. يعني بدأت أستاذة بشرى المهدي بهذه المنطقة، أخذت بعض البراعم في جيرانها في منطقة في حيها، بعض البراعم الصغيرة التي يتجاوز عمرهم 3 سنوات أو 4 سنوات. بدأت بهذا، فهي لم تنشأ كمؤسسة في البداية، إنما الفكرة كانت فقط من أجل تربية هؤلاء أبناء الحي. فتطورت بطبيعة الحال الفكرة، وكان بطبيعة الحال سعادة الآباء بأبنائهم والأمهات ببراعمهم الذين تعلموا بعض الكلمات العربية وبعض الحروف وبعض الأناشيد إلى ذلك. فبدأ هذا الحمد لله هذا المشروع التربوي يتطور شيئا فشيئا. من 98 فهو لم يأتي صدفة في مرحلة واحدة، إنما جاء كان بمثابة بذرة نمت شيئا فشيئا حتى أصبح الحمد لله على ما نراها اليوم. أستاذي الكبير، أعتقد بأن هذه البذرة التي بدأت صغيرة وكبرت إلى حد تأسيس الآفاق التي نعرفها، أعتقد بأن الاستقطاب المؤسسة للتلامذة كان استقطابا يثير كثيرا من الإعجاب، وأعتقد بأنه في تزايد مستمر. نتمنى إن شاء الله أن تكبر المؤسسة لتستقطب أكثر. أريد في هذا الإطار أن أسأل الأستاذ عن كرونولوجية التسجيلات التي بدأت منذ سنة التأسيس، وإلى كم يصل عدد التلاميذ المسجلين حاليا في المؤسسة؟ لا، هي الحقيقة أن مسألة التسجيل داخل مؤسسة آفاق بكل صدق لم يعني عبر السنوات التي عملنا فيها هنا، أولا لم نقم بأي إجراء فيما يتعلق بالجانب الإعلامي والخصوص، بمعنى دعائي. لا، يعني هو عادة بطبيعة الحال كمؤسسات خصوصية تلجأ إلى الإشهار، تلجأ إلى الإعلام، تلجأ إلى المنشورات، تلجأ إلى هذا الأمر. لم نقم به طيلة هذه السنوات كلها، إنما كان بطبيعة الحال أولويتنا هي أولوية تربوية داخل المؤسسة، وبالتالي انعكاس الأمر كان يصل إلى الجيران، كان يصل إلى الآباء، كان يصل إلى رجال التعليم، كان يصل هذا الأمر يعني المستوى المعرفي. ثم المسألة الأخرى الأهم، عندما كنا نتتبع هذه الأجيال والذين أمامي هنا المحضر ديال نتائج السلك الثانوي 7 أفواج الذين تخرجوا من هذه المؤسسة من 2007 2006 2007 إلى غاية 2012 2013، ثم شهادة الدروس الابتدائية من 2003 2004 إلى 2012 2013، يعني 10 أفواج. هذه الأفواج بطبيعة الحال معظم، يعني أنا أقول تقريبا جل هؤلاء التلاميذ لو أخذت العينة الأولى ل 2006 2007 درسوا في الروض هنا منذ أن كانت 3 سنوات إلى أن وصلوا إلى السنة الثالثة. بمعنى حتى على مستوى التتبع التربوي داخل المؤسسة استطعنا أن نتتبعهم مرحلة بمرحلة إلى أن تخرجوا. لم تكن تلك المفاجآت، لأن تغيير الخريطة التربوية كل سنة وتجديد التلاميذ يعني يأتي في المستوى الرابع وفي المستوى الأولى ثانوي أو هذا التغيير لم يحصل. بالتالي استطعنا على مستوى إيجاد منهج دراسي من السلك الابتدائي ونتبعه في السلك الإعدادي، على الأقل استطعنا أن نكون الفكرة ونخرج فوجا. هذا الفوج نعتبره هو الثمرة، هو الذي روج لهذا المشروع. بعض التلاميذ وصل إلى مدينة طنجة، بعضهم إلى الدار البيضاء، بعض منهم إلى وجدة إلى غير ذلك. وحاولنا من خلال هؤلاء التلاميذ أن نتتبع مسارهم الدراسي، أين وصلوا، كيف هي هذه المؤسسة الغريبة في هذه المنطقة النصر التي بطبيعة الحال نعتقد أن مدينة النصر المؤسسة التعليمية في حاجة إلى من يكملها، اللي هي النوادي التربوية. هذه الأشياء تفتقر إلى هذه المدينة. لذلك نقول مستوى تلاميذنا مقارنة مع الدار البيضاء أو وجدة الذي يجد فيه التلميذ فضاء آخر لكمية بقية مع واحتكاك معارفه الأخرى لم يجده هنا. فكيف سيندمج هؤلاء التلاميذ الذين يتخرجون من هذا الفضاء الذي نعتبره معزول شبه ما، كيف سيستطيعون الاندماج في مكان آخر؟ فلما تتبعنا مثل هذه العينات سعداء لما إلى بيوت
العامة داخل اليسار ولاستقطاب المزيد من التلاميذ. نتمنى إن شاء الله مضاعفة الجهود من أجل إن شاء الله تأسيس نوادي إلى جانب التجربة التي نتحدث عنها. نتمنى كدعوة للإخوة المسؤولين عن الأمر أن يتدبروا شأن هذه النوادي من أجل مساعدة مؤسساتنا التعليمية، لا على مستوى التعليم الخصوصي فقط بل حتى على مستوى التعليم العام، لمواكبة المجهودات التي تبذلها مؤسساتنا في ميدان الرفع بالتنمية والرفع بمستوى التلاميذ. لحدود الساعة أعتقد بأن المؤسسة الوحيدة التي تمتلك أكبر عدد من الأقسام في البنية التربوية للمؤسسة، أعتقد بأن المؤسسة الأولى الرائدة والتي أعتقد بأنها لها من الأقسام ما يوفر لجميع المستويات. هل للأستاذ الكريم أن يحدثنا عن مجموعة المستويات التي تتوفر عليها المؤسسة، ويحدثنا عن الاكتظاظ داخل الأقسام أو عدم الاكتظاظ، أو ثم الهدر الذي يقع في المؤسسة، أو عدم الهدر إلى غير ذلك. تفضل أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك بالنسبة للأسلاك التعليمية الموجودة هنا لدينا التعليم الأولي، التعليم الابتدائي، والتعليم كذلك الثانوي الإعدادي. في الحقيقة يعني صحيح أنه إلى حد هذه السنة، أنا أتحدث إلى حدود هذه السنة، لم تستطع المؤسسة الاستجابة لجميع طلبات التسجيل، لم تستطع بكل صدق. لذلك على الأقل لم يكن لدينا خيار فيما يتعلق بالمستويات الأولى. ليس لديك أي مبرر في إرجاع أي ولي أمر، باعتبار أن المؤسسة لها رخصة من وزارة التربية الوطنية، ومن حق أي أب داخل هذه البلدة أن يسجل ابنه داخل هذه المؤسسة، خاصة 3 سنوات 4 سنوات 5 سنوات إلى حدود 6 سنوات. لكن نتخذ إجراء احترازي على الأقل ووقائي، وفي نفس الوقت نظرا لأننا ليس لدينا يعني كامل ليس صلاحية، وإنما عدد المقاعد وطاقة استيعابية أكثر مما هي لدينا، وبالتالي هناك بعض الاختبارات نجريها في المستويات الأخرى التي هي الثاني ثالث رابع إلى حدود الإعدادي. لنا نستقبل أي تلميذ. أولا هذا الأمر نعتبره أولا تربوي قبل أي شيء. لماذا؟ لأن البعض يتابع دراسته في ربما في مؤسسة أخرى، لدينا مناهج أخرى، لدينا تغييرات أخرى، قد الأب لديه نية أو الأم لديها نية بتطور وتحسين مستوى ابنها التعليمي، لكن نحن نعترف أننا في مثل هذه المراحل الثالث الرابع الخامس لن نستطيع أن نستجيب لما يطرح إليه وتطلع الأب، فلذلك نفضل أن يستمر في مكان آخر بدل أن نستوعبه، لأن إذا استوعبناه سيكون منطقا تجاريا وليس منطقا تربويا. العدد التلاميذ في كل قسم لا يتجاوز أغلبهم 22، هناك 21 26 27 إلى حدود عدد الأقسام وعدد الحجرات. الأقسام تقريبا 34 قسم بالإضافة إلى مستوى الحجرات. حجرات كل مستوى لديه، كل فوج لديه قسم خاص، يعني يبقى في فضائي. التعليم العام ليس هناك تغييرات بطبيعة الحال، إنما كل هناك قاعات مختصة. نعم هناك بطبيعة الحال هناك فضاء خاص بالألعاب. أستاذ كريم، على مستوى البرامج والمقررات، هل لك أن تعطينا صورة بالمقارنة مع البرامج التي تدرس في التعليم العام؟ واش كاين شي تشابه، شي تقارب، شي تباعد، شي تنافر، شي خاصية أخرى التي نجعلها وتكونوا أنتم بحكم التجربة أعلموا بها قصد إثارتها إن شاء الله مستقبلا في تجمعات وفي ندوات تربوية أخرى؟ نعم الحقيقة يعني بالنسبة لي مؤسسة خاصة هناك إصدار تحملات، وبطبيعة إصدار التحملات يلزمك ببعض البرامج، ولكن يتركوا هامش تستطيع كل مؤسسة خاصة أن تتصرف فيما يتعلق بالمناهج الدراسية. في بعض المواد ملزم في اللغة العربية والتربية الإسلامية من التربية على القيم والتربية على الوطن والأشياء، تلزمك وزارة التربية الوطنية بالتزام هذه المناهج. الأبناء المغربيين ينبغي أن يتعلمون، ينبغي أن يكون سواسية سواء في المدرسة الخصوصية أو المدرسة عمومية.
يبقى لنا الهامش الاخر للمؤسسه الحق ان ترفع من مستواها، خاصه على مستوى اللغات. تستطيع ادراج اللغه الفرنسيه في اي مستوى، تستطيع في الاول او الثاني او الثالث، تستطيع ادراج اللغه الاسبانيه او اللغه الانجليزيه. نحن هنا لدينا اللغه الفرنسيه واللغه الانجليزيه بطبيعه الحال حتى في المستوى الابتدائي. نطمح الى ادخال لغات اخرى، لانها نعتقد ان حتى التوجهات الان لا خطاب الملكي الاخير ولا الميثاق ينص على تدريس اللغه، واللغه مهمه جدا. نطمح الى اضافه لغات اخرى داخل هذه المؤسسه. لدينا بطبيعه الحال ماده نعتبرها اللي هي ماده التكنولوجيا، لان هي جزء منها اعلانيات وجزء منها الانفورماتيك. بالنسبه للآباء هل يتفقدون مبادرة أبنائهم؟ قبل ان انزل اليكم هنا احمل هذا القلم، لاننا اليوم بصدد توزيع المرحله الاولى، نعتبرها بالنسبه لنا المرحله الاولى يعني كسنه دراسيه منقسمه الى 4 مراحل، فيها دورتان و4 مراحل. اليوم نحن الجمعه نسلم للاباء تصور حول المرحله الاولى، النتائج قبل البدء في الاختبارات الخاصه بالضرورات، كي نعالج على الاقل ما الاشكالات التي وقع فيها التلاميذ. ربما نبرمج في الاسابيع المقبله دعم خاص بالمتعثرين، خاصه في الاربعاء، لان يوم الاربعاء والسبت نعتبره فتره راحه بالنسبه للتلاميذ، وربما سوف ندعم فيه بعض التلاميذ المتعثرين بناء على النتائج مجالس الاقسام التي انعقدت يوم الاربعاء. وبالتالي خلصت في النهايه الى ان هناك بعض الاشكالات في بعض المواد ولبعض التلاميذ فينبغي معالجتها قبل البدء في الاختبارات الدوريه. هذا المدرسة هو في الحقيقه انا عندما استلم الوثائق الخاصه بنيابه التعليم والاحصاء المدرسي وتسجيل المنقطعين والمكررين والمفصولين، هذه الخانات دائما ليست لدي. قوية. ليس لدي منقطع ولا منفصل الا اذا سافر عائله بكاملها للخارج، هذا ما يقع بعد. بالنسبه للمؤسسه، هل ادوار تقوم بها اجتماعيه خارج اسوار المؤسسه؟ هو في الحقيقه لدينا شريك اساسي اللي هي جمعيه الاباء واولياء التلاميذ، نعتبرها شركه اساسيه واستراتيجيه ولديها برنامج خاص يشتغل الى جانب اللجنه الثقافيه للمؤسسه داخل المؤسسه. لدينا طموحات كبيره فيما يتعلق بجمعيه الاباء بشراكتها مع المؤسسه. لدينا برنامج خاص بمحو الأمية فعلناه في قبل 3 سنوات ولكن توقف، نتمنى ان يستمر مرة أخرى. لدينا يعني طموح على ان التلاميذ ينبغي ان تستطيع جمعيه الاباء برفقه الجمعيه الثقافيه بادماجه في المرافق الثقافيه الموجوده والمرافق العامه، سواء ما يتعلق بالسير البحري او غيره من المرافق المهمه والحيويه الموجوده في هذه المنطقه، نتمنى ان ننفتح عليها في المستقبل. لدينا كذلك تصور حول النظام الصحي في هذا البلد، وتصلنا بطبيعه الحال من داخل جمعيه الاباء هناك طبيبين كنا نود أن نعالج مسألة مهمة جدا تتعلق بالتربية بالنسبة للأطفال والتلاميذ، لأن هناك إشكال على مستوى الأمهات بالخصوص يحتاجون إلى توعية صحية. نتمنى ليس فقط أن يستفيدوا من هذا البرنامج التوعية الصحية أمهات وآباء تلاميذ المستوى، بل نتمنى أن يستفيد كذلك بقية الشرائح المجتمعية. هناك من طرف صحية من طرف المؤسسة للتلاميذ، يعني هذا هو المشروع الذي نحاول ان نشتغل عليه ان شاء الله، بالاضافه الى تفعيل ما يسمى بنادي المسرح الذي سينطلق ان شاء الله خلال الاسبوع المقبل، نادي رياضي سيبدا الأنشطة الموازية لكل المؤسسة. بالاضافه لهذا النشاط شهر رمضان الماضي كان الاستاذ ياسين خصصنا له الفضاء للمؤسسه اللي هو الفضاء الرياضي، اعطيناه بطبيعه الحال يعني من اجل المساهمه في هذا البلد لابناء الحي لا يدرسون في المؤسسه، انما فقط لان راينا ان بعض الاطفال في هذا الحي هنا ربما يجلسون ضياع الوقت، فاقترحنا عليهم ان يدخلوا الى الملعب، وضع لهم برنامج ساهمت فيه رئاسه المؤسسه ببعض الجوائز، فنحن نساهم ونفكر في ان نفتح فضاء المؤسسه لاي طرف يريد بطبيعه الحال ان يساهم. عدد الاساتذه قريب من عدد الاساتذه. بعد بالمناسبه الاساتذه احنا الحمد لله هنا في المؤسسه لدينا اساتذه يعني قارين داخل المؤسسه اللي هم يشتغلون فقط في المؤسسه،
وكي نطور تجربتنا وحتى الجانب المالي هناك المكلف بالنقل الدراسي، الشؤون التربويه خاصه بما يتعلق بالنتائج. وطبيعه الحال عندما اقول هذه المساله الاداريه، نحن لدينا منهج نعتبره مهم جدا يجمع بين الاداره وعمل اخر، اما قد يكون القسم، لماذا؟ حتى يكون هناك سهوله التواصل. هذا السيستم طبيعه الحال هو سيستم خارجي، كنشوفوا يعني نرى ان الامر يتطلب ليس ذلك الجفاف الاداري، انما يستطيع ان يدبر الامر الاداري في علاقته بالجانب التربوي. الملم يعني استاذ متخصص في شق تربوي يستطيع ان يدمج في الجانب الاداري، يقضي بعض السنوات الى غير ذلك حتى يسهل العمليه ديال التواصل. هذا هو ما يسمى بالإدارة التربوية، يعني الإداري لم يعد يقتصر عمله على الكتابة والورق بقدر ما يتجاوزه إلى استيعاب رؤية تربوية يساهم بها إلى جانب إخوان الأساتذة أو الطاقم التربوي المؤسسي. جهود جد واعدة، جهود جد طيبة، وإشعاع المؤسسة حول محيطها يزداد اتساع. فقط أريد أن أسألك في إطار المنظومة التربوية ومسألة تعليم اللغة، هل لم تفكروا بعد بإنشاء قسم للغة الأمازيغية كما رأينا سبق أن رأيناه في مدارس أخرى، مدرسة كوم في ودانا والعربي عندهم أقسام نموذجية، يعني أستطيع أن أقول بأنني جد معجب بها، لا من حيث الأدوات البيداغوجية التي يشتغلون بها والوسائل التي يشتغلون بها، ولا طريقة تهيئ وإعداد الأقسام، ولا الأساتذة داخل المسؤولين عن تلقين هذه اللغة. إذا لم تفكروا بعد في إنشاء أو تطبيق ما تنص عليه هذه الموضوع؟ الحمد لله ما نشك فيه. اليوم الدستور المغربي نص على ان اللغه الامازيغيه لغه رسميه، يعني لم يعد فيها خيار لاي احد ان يتحدث عن اختيار. فقط نحن نعتقد ليس فقط اللغه الامازيغيه التي نعتبرها شيئا اساسيا والان اصبحت دستوريه وينبغي اقرارها داخل المؤسسه التعليميه سواء كانت خاصه او عامه، فقط نحن نتصور انه عند انطلاق في اي شيء ينبغي الاعداد له بكل حتى لا يكون مساله تجاريه محضه فقط من اجل انك استطعت ان تنتج شيئا ولم تنتج اي شيء، انما ان تقوم ان توجد هذا الاستاذ كمورد بشري خاص متخصص في هذه الماده، مقرر منهج يستطيع، ثم تنقحه، ثم تستطيع من خلالها ان توصل رساله مهمه للمجتمع، ثم يعني تعتبرها ليست فقط لغه هكذا، ولكن لغه القيم، لغه الحضاره، لغه التاريخ. يعني نستطيع ان نجد من يدرسها بهذا المفهوم، وليس المفهوم انه فقط الاستاذ يدرس بعض الحروف وهكذا كلمات متقاطعه. الاستاذ كريم، اشكر الاستاذ كريم على هذا المفهوم في تدريس اللغات، واتمنى له ان يشرف ان شاء الله مستقبلا بعد رجوعنا اليه مستقبلا، وإنه سنرجع لنرى هذه التجربه وهي قد اثمرت ووصلت الحد المرتضى ان شاء الله. بالنسبه لجمعيه الاباء، سبق لكم قلت بان لكم معها شراكه كبيره، بمعنى هذا ان الجمعيه تساهم معكم الى جانبكم كمكون تربوي، تساهم الى جانبكم من اجل التنشيط ومن اجل احياء المناسبات وغيرها من الانشطه الاخرى. ولكم ان تعطونا بعض الانشطه التي تقوم هذا المكون التربوي معكم داخل المؤسسه. هو سأتحدث عن بعض الاشياء التي انجازات السابقه. نعم. يعني صراحه انا تقريبا هذه 6 سنوات او اكثر من 6 سنوات التي نعتبر فيها المكتب جمعيه الاباء يعني مؤسس بشكل قانوني ولديه كل الاشياء الرسميه، ثم لديه بطبيعه الحال ميزانيه لحد ما مكموله، على الاقل ينجز بعض البرامج فيما يتعلق اولا يشرف على جمله الرحلات التي تكون تقريبا يشرف على الاقل انه يساهم ويشرف ويستطيع ان يحل
بعض الاشكالات القانونيه المرتبطه بهذه الترخيصات الخاصه بالرحلات والاماكن الى غير ذلك. الى الجانب انه يساهم كذلك فيما يتعلق بتحفيز التلاميذ خاصه في نهايه السنه، التلاميذ المتفوقين تطلع طبعا تشجيع طريقه اعداد جوائز خاصه وهامه لهذه الفئه المتفوقه حتى يحفز بقيه العناصر الاخرى، بالاضافه لانه يساهم في الحفل الختامي الذي تقيمه المؤسسه سواء هنا او خارج هذا الفضاء، ولكنه يساهم ماديا، يساهم على كشكل كجمعيه كمكتب نعتبره بطبيعه الحال فاعل هنا داخل المؤسسه. يحضر وليس كمكتب فقط صوري، لكن يحضر بشكل فعلي، وحتى في جانبه بطبيعه الحال ميزانيته البسيطه نعتبرها رمزيه، ولكن نعتبر بطبيعه الحال انه يستطيع ان يساهم بهذا الامر، بالاضافه لانه يتمكن من يوصل بعض الرسائل للاباء يتواصلوا معهم في حل بعض الاشكالات التي قد تقوم، ونخصص يوم الاربعاء مساء كيوم تواصلي. اتمنى ان تزوره ميسر بريس يوم الاربعاء، يحضر هنا تقريبا ازيد من 60 او 70 اب يحضر للتواصل مع الاساتذه مع المدرسين داخل الاقسام مباشره، يطلعون على بعض الانجازات، يتساءلون عنها تقريبا اسبوعيا. هذا الامر يقوم وتحدث كذلك بعد بالنسبه للنشاط الثقافي والرياضي، واش كاين شي مشاركه بالنسبه للمؤسسه الأولى عن المؤسسه الاخرى ونشاط داخلي اصدار مجله عائليه ولا مجله مطبعيه؟ كاين شي حاجه؟ هذه سأطلب منك الدعاء لأننا أصدرنا مجلة خاصة بمؤسسة أفاق، مجلة خاصة ربما سوف يسلمونها بالنسخة منها إن شاء الله، لكن صدرت في قبل 3 سنوات. نتمنى أن اللجنة الخاصة بهذه المجلة أن تواصل سلسلة الإصدارات، بالإضافة لأن أحد طبعا لدينا بعض الأساتذة الذين تمكنوا خاصة من أستاذ مادة الرياضيات المستوى السادس أنتجت ملف خاصا يساعد التلميذ على تحضير الدروس شهادة الدروس الابتدائية في مادة الرياضيات أنتجته هنا، بالإضافة لأن حتى في فترة الإدماج استطعنا أن ننتج 6 كتيبات خاصة بالتعليم الابتدائي، هي حصيلة للعمل الذي قمنا به داخل هذا أنشطة رياضية. كل سنة لدينا مسابقات رياضية فيما يتعلق بكرة القدم. الصعيد الإقليمي. الصعيد الإقليمي. نعم. صعيد على الصعيد الإقليمي. لا، مسابقة كانت محلية. بالإضافة للمشاركة بعد الجانب بعد المؤسسة شاركنا في مدينة وجدة، وشاركنا في مدينة المنصورة، ولكن هذه الأمور نتمنى أن تشرف عليها نيابة التعليم أو تشرف عليها الجمعية كي نشارك إلى جانب لنا الأمر فقط بعد المبادرات الفردية مع بعض المؤسسات فقط. بالنسبه للانصار كنلاحظوا ونلاحظ ان هناك مجموعه من الاسر المعوزه، هل تقوم المؤسسه باي دور في دعم هذه الاسر المعوزه؟ على مستوى تسجيل ابنائها وعلى مستوى دعمهم تربويا؟ وفي الحقيقه هذا هو السؤال الذي لم اريد ان يطرح علي، وكنت اتمنى ان يطرح حتى لا اجيب عنه، فقط لسبب بسيط ليس لاخفائه، وانما هذا الامر انت قلت اجتماعي، وبالتالي الامر فيه اجر وعلاقه مع الله سبحانه وتعالى، واخفاء الاجر افضل من افشائه، ولكن مع ذلك افهم بان هناك دعم. اقول لك بشكل بسيط ومختصر واشاره فقط وانت ستفهم الباقي. بعض اليتامى لدينا هنا تشرف عليهم يعني رئاسه المؤسسه سجلتهم هنا بطبيعه الحال دون ان اتمم هذا الكلام، لان عمل اجتماعي ينبغي ان يكون بين بالنسبه للكلمه الثانيه الأستاذ أسجل بكامل الارتياح وأنا كل فخر واعتزاز بوجودي لأول مرة داخل هذه المؤسسة التي لم أكن أعرف عنها أي شيء، ولكن بفضلكم اليوم أستطيع أن أتصور جميع الأنشطة التي تقوم بها، وأستطيع كذلك أن أشهد لها بالريادة في موضوع تتبع التلاميذ، لأنني عشت معكم تجارب عدة مع تلاميذ انتقلوا عندنا إلى التعليم العمومي، وكنت يوم ذلك رئيس مؤسسة، وكنت أرصد وأرقب تطورات التلاميذ، تطوراتهم العلمية وقدراتهم الفكرية، كنت أجد فيها ما يشير إلى بدء التأسيس، كيف بدأ هؤلاء الأطفال
التأسيس كتلاميذ حتى يصلوا إلى مستوى البكالوريا، وكانت الأرقام مهم ما قلته في البداية سوف أختم به. سعيد بأنني أجلس إلى جانب أساتذتي، سعيد جدا لأنه التلميذ عندما يلتقي بأستاذه أنت تعلمون كم يكون سعيدا، وأنا سعيد كذلك لأن هذه جريدة بني سربريز الآن أصبح فيها رجال، بمعنى ليس بمعنى الرجولة إنما رجال الحضارة ورجال الفكر الذين بطبيعة الحال سوف ينهضون بالإعلام، الإعلام النزيه، الإعلام الشفاف، الإعلام الصادق، الإعلام الذي سوف يوصل رسالة إن شاء الله إلى المجتمع في المستقبل القريب والمستقبل. وفقك الله لا جبت سير ونستودعك في امان الله وحده حتى لا ناخذ منك الكثير. شكرا على اللقاء، وان شاء الله هذا يكون مثمر وان يكون له اشعاع كبير خارج